السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم؟ ان شاء الله نلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. انا في نعمة والحمد لله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. انا حبيبتي جبت لكم طبق تاع زمان على طريقة امي، طبق كما نقولوا احنا صيفي، يعني خفيف ظريف سهل، ما يكثرش معاك الماعين وما يكثرش معاك جهد كبير. بسم الله. هنايا عندي انايا حبه تاع بصل كبيرة، وعندي حشاوش، عندي ثوم، عندي حار، عندي طماطم، واكيد الماشطو، كان اللي يقولوا الزليكو، كان اللي يقولوا الماشطو، هنا كل منطقة وكيفاه. هنا نقطع البصله دي شرائح مدورين هكا، وعندي بصل ثانية مقطعته، هذا راح ندير بهم كتزيين من الفوق، وثاني يعطوا بنه ويعطوا منظر مليح للبلا تاعنا. هنا انا مشاركة معكم وصفاتك بزاف من الماشطو، دايرة ماشطو كراتا، دايرة ماشطو تاع شكشوكه، دايرة ماشطو جواز، كل ماشطو كيفاه. ان شاء الله مازالوا كاينين وصفات بزاف الماشطو، ان شاء الله نقدمها معكم. هنايا في اناء درت الدجاج تاعي، نتوما هنا خيروا اللحم الدجاج كيما لكم الاختيار، هنا ما ديروش ما ديروش. انا درت البصل مربيه، ودرت الطماطم، ودرت الثوم، ودرت التابل تاع الدجاج، وندير عفوا اسمحوا لي، درت زعفران، ودرت ثاني زنجبيل وملح اكيد. هنايا ضفت انايا شوية تاع كمون، وضفت الحار البابريكا الحارة، ودرت ثاني طماطم تاع مصبره. هنايا انا درت ثاني زيت، وندخل هذه قاعدتي التوابل اللي درتهم مع البصل ومع الطماطم، ندخلهم قاعدين في الدجاج، ونحاول ذاك الدجاج نثقبو بالكوردو ولا بالمقص، عفوا بالموس. هنا درت القزبر ثاني حبات، وهنا نخلي انا مليح الدجاج تاعي يتشرب لي. هنا باه تدخل اكيد البنه في الدجاج لازم ديروا هذه الحركات بالموس، خاطرش مش راح يطيب في الكوكوط ولا راح يطيبنا في القدرة، ولا اكيد راح نديرو في الكوشة، لازمنا ننقبوه مليح باش تدخلوا التتبيله تاعو. هنا انا خليت الدجاج تاعي تمارينا مليح، انا كانت العشية. بعد هذاك التوابل ذاك اللي بقاو لي قاعدين مع البصل مع ديك الدرسه قاعدين، ضفت منها الماشطو تاعي. الماشطو كنت انا مغليته مع الملح، اكيد انا لازم نغلي بالملح، ما نديروش هكذاك خضر حتى ونطيبو جواز، ما نطيبوش هكذاك خضر، لازم في الملح، خاطرش الخل عفوا قلت لكم الخرج الماشطو يجي صامت شوية. ديروا له هنايا الزعيتره اكيد، وديروا له ورقة تاع رند، كي يعود راح يطبخ ديروا له ورقة ثاني تاع الرند ثاني تعطي له بنه وتنحلو هذيك السموطيه تاعو. هنا نخلي انا الماشطو تاعي ثاني راح يدخل له تتبيله مليح. وعندي حبه تاع بطاطا فقط، هنايا درتها براج خشان ماشي رقيق بزاف، وانا تحبوا تقلوها لكم الاختيار، بصح انا كل شيء راح نديرو في الكوشة، نغطي عليه ونخليه في الكوشة. وان شاء الله عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي لايك، وما تنساوش تعليق محفز، ما تنساوش تبارطاجوا الفيديو مع حباباتكم باش تعمل فائدة. حنا ثاني درت التتبيله هذه مليحة تاع الدجاج، ودرت معاها الحار باش ثاني خطشت البطاطا تجينا صامته، ما لازم لها توابل مليح ولازم لها الملح، خاطرش ما كثرتش انا الملح، درته في الدجاج فقط. هنا ستفت اللحم تاعي، واكيد نستف هذه البطاطا. نفس التتبيله، غادي نتكثروا التتبيله وديروا منها كل شيء، بصح انا كانت هذه كانت كافيتني ومافيه والحمد لله. هذا الطبق مشبح روحو كما حنا نقولوا، يجي هايل. كانت طريقه امي ديروا هكا ثاني خالتي، كان يجي يعجبني الطريقة تاعهم يديروها هكا. صدقوني والبنه تاعو ما شاء الله تجي هايلة، وتجي البنه كما عارفين العجل اللي طيب في الكوشة وتجي بنينه. هنا ستفت البصل ونستف الطماطم، اكيد فلفل حار. هنا اللي ما عندوش حار يدير الحلو، لكم الاختيار. هنا الحار بيعطي له عفوا، يعطوا له البنه ويعطي له ثاني منظر مليح. هنا انا ولفت بال plat تاعي المدور، مانيش موافقة بال plat هذا البيضاوي، بصح مليح الحمد لله. هنا لازم نشبحو اكيد، يقول لك تاكل العين قبل الفم. ويطيب في وقت مليح، ما يعني ما يبطاش فوق الساعة هكا، ما يقعدش فوق الساعة. هنا كنت انا شعلت الفرن تاعي، وديروا نتوما ما ديروش الطبقة في الاسفل، ديروا في الوسط احسن. هذاك الطبسي اللي درت فيه تابل ودرت فيه كل شيء، درت فيه ما عادي، ما من الحنفية كان الماء سخون، ودرتها ونغطي برك. اكيد لازم يطيب بالماء خاطرش راهي حاجة خضروات. هنا نوجد انا ورق الزبدة تاعي والورق. هنا درت انا ورق الزبدة، شمختو اكيد، شمخوه وديروه وتزيدوا ديروا فوق ولا. وهنا direct يروح لل four. هنا بعد ما طاب مليح، طاب لي مليح وطاب لي ويعقد معاك، ما تنشف معاك من ذيك la sauce شوية، ما تخلوهاش تنشف بزاف باش شوية تغمسوا، كاين اللي يحب يغمس. وهنا شعلته ثاني من الفوق، عطى تحميره هكا خفيفة والحمد لله. هنا مع كسره خمير، ان شاء الله نديرها معاكم كسره خمير وتشوفوها ان شاء الله تعجبكم. كسره بالسميد ثاني في 5 دقائق توجد لكم، ما تكثروا لا 10 دقائق ولا 5 دقائق وتعشي واجد لكم الكسرة تاعكم. احنا شهيتكم في الجنة، اللي شهيتوا شهيتوا في الجنة يا رب العالمين. وما تنساوش حبيباتي ديروا لي ال j'aime وتبارطاجيو الفيديو مع حباباتكم باش تعمل فائدة. وشوفوا كان الماشطو طايب بالزبده الله يبارك، مسيتو يعني طايب. انا ما شاء الله شوفوا خليت انا صوص شوية، خليته باش يغمسوا، كان اللي يحب يغمس كان اللي ما يحبش يغمس له الاختيار. هنا شوفوا الدجاج ثاني طاب معنا الله يبارك. وان شاء الله ما تنساوش ليش ال j'aime ال j'aime ال j'aime اكيد ما تنساوش. هنا راه كاين طرشه خفيفة من القزبر، الحشاوش، كاين اللي يقولوا قزبر خضر، كاين اللي يقولوا حشاوش. انا كان عندي حشاوش وقزبر اخضر، قطعت مع بعضهم قدمتهم. كان هنا هذا بلا كافينا وموفينا والحمد لله. ان شاء الله هنا يا ربي ما تنساوش صلاة على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. ما تنساوليش حبيباتي بالدعاء الجميل، وما تنساوليش حبيباتكم ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله. ان شاء الله اللي قالوا لي ديري لنا مطلوع خفيف سهل، ان شاء الله راهو عن قريب في فيديو اخر ان شاء الله. الى الملتقى، مع السلامة.